محطات في حياة عزة لبيب: تزوجت مرة واحدة من ابن فنانة شهيرة، وأنجبت 3 أبناء، وسبب قلة أدوارها في السنوات الأخيرة. ولدت عزة لبيب عام 1958 بالقاهرة. التحقت عزة لبيب بكلية الآداب لعام واحد، ثم تركتها حبا للفن لتدرس بمعهد الفنون المسرحية، وتتخرج فيه عام 1984. وكان من زملائها حنان سليمان وطلعت زكريا. كانت بدايتها الفنية في مسلسل دوامة الحياة عام 1985 مع عبد الله غيث، ومن أشهر أدوارها إنصاف في مسرحية وجهة نظر. تزوجت عزة لبيب مرة واحدة عام 1992 من الدكتور أحمد الشربيني، وهو أستاذ بكلية الهندسة، وهو الابن الوحيد للفنانة ليلى طاهر. ولا يزال زواج عزة لبيب مستمر حتى الآن لأكثر من 30 عام في تفاهم واستقرار، وأثمر عن 3 أبناء هم إيمان وشريف وعلياء، يقيمون جميعهم مع الفنانة ليلى طاهر. قلت أدوار عزة لبيب في السنوات الأخيرة، وذلك لاهتمامها بمجال مسرح الطفل.